هنا تحديدا في قلب قطاع غزة، كل صورة، كل تقرير، وكل ابتسامة نراها على وجوه الأطفال والعائلات هي شاهد حي على وصول العطاء إلى حيث يجب. نحن لا ننقل فقط الطعام أو الدعم، بل نوصل الأمل والثقة لكل من ينتظر يد الرحمة. كل الشكر مؤسسة الخدمة فاونديشن باكستان لتقديمكم سلات الخضروات ولزرعكم البسمة على موائد البسطاء. وكل الشكر أيضا للمتبرعين الكرام، جزاكم الله خيرا.